أعوذ بالله من الشيطان الرجीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, आज सूरतुल माऊन यानी तजवीद के साथ स्टेप बाय स्टेप करके इंशाअल्लाह अज़ीज़ सीखने की कोशिश करते हैं। सामीन मोहतरम, आप भी इस वीडियो को देखकर अपने यानी तजवीद सूरतुल माऊन को बेहतरीन अंदाज में सीखने की कोशिश करें। तो आए इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम शुरू करते हैं। सूरतुल माऊन मक्किय्या। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। أرأيت الذي يكذب بالدين يكذب بالدين يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين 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 فويل للمصلين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون
الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين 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 هم يراءون هم يراءون هم يراءون الذين هم يراءون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون ويمنعون الماعون ماعون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون ایک دفعہ روانگی کے ساتھ خوش آواز کے ساتھ انشاءاللہ تلاوت کریں گے سورۃ الماعون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.